بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا أبناء التلاميذ في درس جديد من سلسلة دروس مادة العلوم الفيزيائية للسنة الثانية إعدادي، وهذا هو الدرس الثالث في المقرر. عنوان هذا الدرس هو الجزيئات والذرات، بالفرنسية موليكول et atomes. اول شيء واحد المساله مهمه، واحد الملاحظه بغيت نشير لها قبل ما نبدا الدرس ديالي، وهي ان هذا الدرس يعتبر من اهم دروس هذه السنه. علاش؟ لانه يعطينا الاساس في علم الكيمياء، واللي غادي نحتاجوه في هذه السنه نيت، وغنحتاجوه في السنوات المقبله في الاعدادي، وكذلك حتى في الثانوي الى البكالوريا. لهذا فهو درس مهم جدا، فنرجو انكم تنتبهوا معايا مزيان، وانكم تبقاو معايا حتى لنهايه الفيديو، لاني غادي نتطرق لاهم الاشياء اللي ممكن نحتاجوها في هذا الدرس. Alors, introduction. En coupant de la matière en petits morceaux, puis en découpant ceci encore et encore, on finit ainsi par atteindre la plus petite unité possible, une particule qui ne peut être divisée. يعني لما كناخذوا شي قطعة ديال شي مادة، أي مادة كيف ما كانت، ثم نقوم بتقسيمها إلى أجزاء صغيرة. ديك الأجزاء الصغيرة التي حصلنا عليها كنشدوها بدورها، ونقوم أيضا بتقسيمها، ونستمر في عملية التقسيم حتى كنحصلوا في النهاية على أصغر شيء ممكن، على أصغر جزيء اللي ما يمكنش يتقسم مازال. On finit ainsi par atteindre la plus petite unité possible. نحصل في النهاية على أصغر وحدة ممكنة. Une particule qui ne peut être divisée. يعني واحد الجزيء صغير اللي ما يمكنش يتقسم مازال. Alors comment s'appelle cette unité indivisible qui constitue toute matière؟ شنو هو الاسم ديال هذه الوحدة الصغيرة التي لا يمكن تقسيمها واللي كتشكل لنا جميع أنواع المادة؟ La première partie de cette leçon est intitulée Atomes et molécules, بمعنى الذرات والجزيئات. Premièrement, les atomes، الذرات. إذا الآن غادي نتعرفوا على ما معنى الذرات، شنو كنقصدوا بالذرات. Définition، تعريف. L'atome est une particule extrêmement petite constituant la matière. يعني الذرة هي واحد الجزيء صغير جدا اللي كيشكل لنا كل أنواع المادة، وهو أصغر جزء من المادة، وذاك الحجم ديالو او القد ديالو هو صغير لواحد الدرجه اللي ما كتخيلوش، يعني لا نستطيع رؤيته بالعين المجرده، وكذلك حتى بالمجهر الضوئي لا نستطيع ان نرى الذره، هذا المجهر اللي كيكبر آلاف المرات، وانما نستطيع رؤيته بواسطه المجهر الالكتروني، يعني هو اللي كيكبر ملايين المرات، يعني الذره شي حاجه صغيره بزاف. Un atome est désigné par un symbole chimique، يعني باش كنعبروا على الذره بواسطه واحد الرموز كيميائية أو لا صيغ كيميائية. Alors le symbole d'un atome est constitué par la première lettre de son nom latin en majuscule. يعني كناخذوا السمية ديال داك العنصر الكيميائي ديال داك النوع ديال المادة باللاتينية، وكناخذوا الحرف الأول من الاسم ديالو باللاتينية وكنكتبوه او ماجيسكول. مثلا الأكسجين، الأكسجين باللاتينية هو أكسجين. alors شنو كناخذوا فقط الحرف الأول اللي هو او ماجيسكول، يعني كنحطوا حرف كبير parfois suivi d'une lettre en minuscule. وكيف بعض الأحيان كنلاحظوا بأن رمز الذرة فيه جوج ديال الحروف، الحرف الأول ماجيسكول يعني حرف كبير، والحرف الثاني مينيسكول يعني حرف صغير. إذا علاش كنديروا هذه القضية ديال هذه المسألة؟ علاش كنديروها؟ لأن هناك بعض الأنواع ديال الذرات اللي كيتشابهوا في الاسم ديالهم، يعني باللاتيني ماشي كيتشابهوا في الاسم كله، وإنما كيتشابهوا في الحرف الأول من الاسم. كمثال الكربون والكالسيوم، يعني كيف ما كتلاحظوا هذين الاسمين يبتدئان معا بنفس الحرف اللي هو حرف سي. يعني الا جينا نعطيو الكربون السي والكالسيوم حتى هو السي، كي غنديروا نفرقوا بيناتهم ونميزوا بيناتهم. لهذا فكروا العلماء على انهم يضيفوا واحد الحرف ثاني الى الحرف الاول حتى نستطيع التمييز بين الذرات التي يبتدئ اسمها بنفس الحرف. لهذا مثلا كالسيوم كنعبروا عليها باش سي حداها ا صغيره ا مينيسكول، يعني الحرف الثاني خصو ضروري يكون مينيسكول. نعطيو مثال اخر، مثلا لارغون اللي هو واحد النوع ديال الغازات سميتو الارغون، والفضه en français argent. يعني كيف ما كتلاحظوا هاد العنصرين معا يبتدئان بحرف ا. اذا ما غاديش نعطيهم ا ماجيسكول اللي هما معا، وانما غادي نضيفوا حرف ثاني. اذا الفضه ارجون كنديروا ليها اج جي، والارغون اللي هو ارغون كنحطوا ليه في الرمز ديالو ا ار.
والحرف الثاني دائما minuscule. Afin de comprendre l'organisation de la matière et de visualiser l'infiniment petit, les scientifiques représentent les atomes par des modèles en forme de sphère, de couleurs et de diamètres différentes. يعني باش العلماء يجسدوا لنا أولا من أجل تجسيد هذه الذرات اللي هي صغيرة جدا لا ترى بالعين المجردة، وأيضا من أجل فهم طريقة باش منظم هذه الذرات في الطبيعة وفي الواقع. يعني العلماء فكروا أنهم يديروا واحد النماذج على شكل كريات بألوان وأحجام مختلفة. يعني كل كرية باللون ديالها وبالحجم ديالها يعني كتمثل واحد النوع خاص من الذرات، وهذا حتى يسهل علينا أن نتصور هذه الذرات يعني كيفاش مجسدة في الواقع ديالها في الطبيعة ديالها، والطريقة باش مركبة مع باقي الذرات. إذا كما كتشوفوا على الشاشة الآن عندنا هنا 4 ديال الأنواع ديال الذرات، كل ذرة كنمثلوها بكرية بلون خاص وبحجم خاص. الهيدروجين مثلا مثلناه باش بكرية بيضاء، الكربون بكرية سوداء، الأكسجين مثلناه بكرية حمراء، والأزوت بكرية زرقاء. وهذه الألوان اللي اختاروها العلماء لهذه الأنواع ديال الذرات ماشي ألوان حقيقية لهذه الذرات. مثلا الأحمر ماشي هو لون الأكسجين، وإنما علاش اختاروا الأحمر من الأكسجين؟ لأن الأكسجين يتم نقله بواسطة الدم داخل جسم الإنسان، لهذا اختاروا هذا اللون، لأن ذاك اللون الأحمر يعني قريب للتصور ديالنا، عنده واحد العلاقة مع الأكسجين. كذلك اللون الأسود للكربون، لأن الكربون مثلا ما كتحرقش شي مادة عضوية كتعطينا واحد اللون أسود، وذاك اللون الأسود هو اللي كيميز لنا الكربون. يعني هذه الألوان فقط هي ألوان اصطلاحية وليست حقيقية، وإنما يعني عندها واحد العلاقة بهذه العناصر الكيميائية. كذلك بالنسبة للأحجام، بحال مثلا ذرة الهيدروجين هي صغيرة مقارنة مع حجم الكربون، على داك الشيء كنمثلوه بكرية أصغر من كرية الكربون. يعني حتى هذه الأحجام اللي اختاروا العلماء لهذه النماذج الكروية للذرات يعني متناسبة مع الأحجام الحقيقية لهذه الذرات. يعني ماشي ديك الأحجام داروها غير اعتباطا، ماشي غير عشوائيا، وإنما كاين واحد التناسق وواحد التناسب ما بين الأحجام الحقيقية والأحجام المجسدة في هذه الكريات. Maintenant, on va passer à la deuxième partie de cette leçon intitulée les molécules, يعني الجزيئات. Définition, تعريف. Une molécule est un regroupement de plusieurs atomes identiques ou différents liés entre eux. يعني أن الجزيئة هي عبارة عن مركب كيتكون من مجموعة من الذرات مرتبطة فيما بينها، وهذه الذرات ممكن تكون إما متشابهة أو لا مختلفة. يعني أقل حاجة ممكن تكون في الجزيئة هي ذرتين. Chaque molécule est représentée par une formule chimique qui indique le symbole et le nombre des atomes qui la constituent. يعني كل جزيئة كنمثلوها بواحد لا فورمول شيميك، بمعنى بواحد الصيغة كيميائية اللي كتعطينا السامبول ديال الذرات، بمعنى رموز الذرات، وكذلك العدد ديال كل نوع من هذه الذرات اللي داخله في تركيب هذه الجزيئة. Le nombre de chaque sorte d'atome est indiqué en indice à droite du symbole. بمعنى كل ذرة كنلقاو وحدها واحد العدد صغيور اللي كيمثل لنا عدد الذرات ديال داك النوع اللي داخله في التركيب ديال الجزيئة. وغادي نشوفوا أمثلة باش نفهموا أكثر هذه النقطة هذه. Exemple, la molécule d'eau de formule chimique H2O. يعني أن جزيئة الماء الصيغة الكيميائية ديالها هي H2O. Alors le symbole H indique que la molécule d'eau est constituée d'atomes d'hydrogène et son indice indique qu'il y en a deux. بمعنى هذا الرمز H كيعني أن جزيئة الماء كتحتوي على ذرات الهيدروجين، وداك لانديس يعني داك العدد الصغير اللي حدا H داك 2 كيدل على أن العدد ديال ذرات الهيدروجين هو ذرتين. Le symbole O indique qu'elle est aussi constituée d'atomes d'oxygène, mais l'absence d'indice indique qu'il n'y a qu'un atome. يعني بالنسبه لاو كنلاحظوا الغياب ديال داك الانديس ديال داك العدد الصغير اللي كيكون على الجنب، كاين غير او ما حدا حتى شي عدد. اش كيدل على هذا؟ كيدل على ان او كاين فقط ذره واحده من الاكسجين. اذا لما كتكون غير ذره واحده ما كنديروش واحد، كنخليو المكان فارغ. اذا باش نلخصوا هذه المساله، يعني جزيئه الماء لا موليكول دو الفورمول ديالها هي شنو؟ الصيغه الكيميائيه هي H2O. اش كتعني هذه الصيغه؟ على ان جزيئه الماء كتحتوي على ذرتين من الهيدروجين وذره واحده من الاكسجين.
نشوفوا الآن هذا الدوكيمون دوكيمون 2 qui montre les formules chimiques et les modèles de quelques molécules. يعني كيعطينا لي فورمول شيميك بمعنى الصيغ الكيميائيه ولي موديل هما النماذج الجزيئيه. دونك هادو كيتسموا لي موديل وهادو كيتسموا لي فورمول شيميك. نبداو بلا موليكول دو اللي عاد دابا شفناها اللي الصيغه الكيميائيه ديالها بمعنى الفورمول شيميك ديالها هي H2O. شنو هو الموديل ديالها؟ هو اللي كتشوفوا الان، يعني في ذره واحده من الاكسجين هي الكويره الحمراء وذرتين من الهيدروجين يعني هما الكويرات جوج كويرات بيضاء. ننتقلوا الان للديوكسيجين. الديوكسيجين الصيغه الكيميائيه ديالو الفورمول شيميك هي O2 كما كتشوفوا في الصوره. وبالنسبه للموديل ديالها النموذج الجزيئي كتكون من ذرتين من الاكسجين مرتبطتين فيما بينهما كما كتلاحظوا كويرتين حمراء مرتبطين فيما بينهما. ننتقلوا الان للثالثه اللي هي ديوكسيد دو كربون، يعني هو ثاني اكسيد الكربون. ديوكسيد دو كربون يعني في الصيغه ديالها فورمول شيميك هي CO2 فيها ذره واحده من الكربون، السي ما حداش حتى شي حاجه، يعني كاينه ذره واحده من الكربون وذرتين من الاكسجين O2 كتعني ذرتين من الاكسجين. هذا بالنسبه لا فورمول شيميك. نشوفوا دابا لو موديل، يعني عندنا كويره سوداء مرتبطه بكويرتين حمراء كما كتشوفوا في الصوره. الرابعه الان ننتقلوا للحاله الرابعه هي ديال الميثان. لو ميثان يعني الميثان الصيغه الكيميائيه لا فورمول شيميك هي CH4. اش كتعني هاد لا فورمول؟ كتعني ان فيه ذره واحده من الكربون واربع ذرات من الهيدروجين. نشوفوا دابا الموديل ديالو اللي هو كما كتلاحظوا كويره سوداء مرتبطه بواحد اربعه ديال الذرات ديال الهيدروجين اللي هما كويرات بيضاء. اربعه الكويرات بيضاء مرتبطين بكويره سوداء، يعني الكويره السوداء هي الكربون واربع كويرات بيضاء هي ذرات الهيدروجين وعددها 4. نشوفوا الان اخر حاجه وهي البوتان. البوتان يعني لا فورمول شيميك هي C4H10. اش كتعني هاد لا فورمول؟ على ان الكربون سي فيها 4 ديال الذرات، عندنا 4 ديال الذرات الكربون. H10 كتعني ان كاينين 10 ديال الذرات ديال الهيدروجين. نشوفوا الان لو موديل ديالها. كما كتلاحظوا عندنا 4 الكويرات السوداء، وإلا حسبنا الكويرات البيضاء شحال عندنا؟ عندنا 10 ديال الكويرات بيضاء اللي كتمثل لنا الهيدروجين، بينما الكويرات السوداء كتمثل الكربون، يعني 4 الكربون و10 ديال الهيدروجين. Maintenant, on va passer à la deuxième grande partie de cette leçon, corps pur simple et corps pur composé. بمعنى الأجسام الخالصة البسيطة والأجسام الخالصة المركبة. أولا الأجسام البسيطة les corps simples ou bien le corps simple. Un corps pur moléculaire simple est un corps pur dont les molécules sont constituées d'une seule sorte d'atome. بمعنى un corps simple هو عبارة عن جزيئات كتكون من نفس النوع ديال الذرات. مثلا le dioxygène est un corps pur simple car il est constitué de quoi? D'une seule sorte d'atome. بمعنى الديوكسيجين كتكون فقط من نوع واحد من الذرات وهو ذرات الأكسجين، يعني ما فيش شي نوع آخر، في نوع واحد فقط وهو الأكسجين. وكما كتشوفوا الآن في الصورة O2 يعني كتكون من ذرتين من الأكسجين، يعني نفس النوع من الذرات، لهذا كتسمى un corps simple يعني جسم بسيط. 2. Le corps composé. Un corps pur moléculaire composé est un corps pur dont les molécules sont constituées de 2 ou plusieurs sortes d'atomes. يعني بعكس الحالة الأولى le corps pur moléculaire composé كتكون من أكثر من نوع واحد من الذرات، يعني بمعنى غادي يكون فيه واحد جوج أنواع مختلفين أو لا أكثر. مثال exemple le méthane est un corps pur composé car il est constitué de 2 sortes d'atomes. علاش هو composé ماشي simple؟ لانه كيتكون من نوعين مختلفين من الذرات اللي هما سي و اش. كما كتلاحظوا الصيغه ديالو هي CH4 والموديل ديالو هو كما كتشوفوا الان في الصوره، يعني كما كتلاحظوا فيه ذره الكربون وذرات الهيدروجين، يعني نوعين مختلفين، وهذا هو السبب علاش حنا كنعتبروه ان كور كومبوزي. وكما كتلاحظوا الان في هذه الصوره، هذه كتعطينا غير واحد نموذج تقريبي باش نفهموا الواقع ديال الهواء، الطريقه باش موزعين الجزيئات في الهواء. يعني كما كتلاحظوا عندنا جوج ديال الانواع ديال الجزيئات هما لو ديوكسيجين
et le diazote. Le dioxygène هو ثنائي الأكسجين، le diazote هو ثنائي الأزوت. كما كتلاحظوا لو ديوكسيجين كنجسدوه ولا كنمثلوه ب يعني كريتين حمراء، et le diazote on le représente avec deux sphères bleues يعني كريتين زرقاء. اللي كتلاحظوا في هذه القنينه هو ان العدد ديال ذرات الازوت اكثر من عدد ذرات او لا عدد جزيئات الازوت اكثر من عدد جزيئات الاكسجين. يعني حيث كما قلنا في دروس سابقه بان الاكسجين كيمثل الخمس، بمعنى ان في كل 5 جزيئات ديال الهواء كاينه وحده ديال الاكسجين، بينما الازوت كيشكل لنا 4 ديال الاخماس، بمعنى ان في كل 5 جزيئات من الهواء كاينين 4 ديال الازوت. اما الغازات الاخرى اللي كتشكل لنا 1% ما درناهاش. علاش؟ لانها تتواجد بكميه قليله وقليله جدا في الهواء. حنا هنا درنا فقط الجزيئات اللي اكثر كثافه والاكثر تواجد في الهواء، اللي كتشكل شحال 99%. وبهذا نكون قد انهينا درسنا لهذا اليوم. اشكركم اعزائي على حسن المتابعه، والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.